بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد النبي الأمي، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، نستكمل في هذه الحلقة إن شاء الله الحديث عن استعدادات المرأة لشهر رمضان. من أهم تلك الاستعدادات تحديد الأهداف في رمضان. عليك أختي المسلمة أن تحددي أهدافك في رمضان: المحافظة على الفرائض، والإكثار من النوافل، والاجتهاد في العبادة وتلاوة القرآن، والمحافظة على صلاة القيام وهي صلاة التراويح. قال صلى الله عليه وسلم: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقد جاء في الآثار أن أمنا السيدة عائشة رضي الله عنها كانت تؤم النساء في شهر رمضان، وكانت تقف في وسط الصف. ولك أخت المسلمة أن تصلي صلاة التراويح في المسجد أو في البيت. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تمنعوا نساءكم مساجد الله وبيوتهن خير لهن. وأيضا لابد أن يكون من أهم أهدافك في رمضان صلاة الضحى، المحافظة على صلاة الضحى، لأنه لا يحافظ على صلاة الضحى إلا أواب، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: والأواب هو الذي على طاعة الله مقبل وإلى رضاه رجاع. وليكن من أهم أهدافك أختي المسلمة في رمضان تعجيل الإفطار وتأخير السحور. قال صلى الله عليه وسلم: لا تزال أمتي بخير ما عجلوا الإفطار وأخر السحور، والمحافظة على وجبة السحور لك ولأسرتك، لقوله صلى الله عليه وسلم: تسحروا فإن في السحور بركة. وحاولي قدر الإمكان أن تنتهي من ترتيب المائدة قبل المغرب بفترة، حتى لا تحرمي من الدعاء والتضرع إلى الله عز وجل في تلك الفترة، لقوله صلى الله عليه وسلم: للصائم عند فطره دعوة لا ترد. أيضا من أهم الاستعدادات تنظيم أمور الطعام والشراب وإعدادها وتجهيزها قبل شهر رمضان، يعني ولو نصف تجهيز. وحاولي أن تشتري ما تحتاج الأسرة شراءه، حتى لا تكوني مضطرة إلى الخروج كل يوم إلى الأسواق في شهر رمضان، وتكون لك فرصة للعبادة كبيرة. حتى وأنت في المطبخ لإعداد الطعام والشراب، حاولي أن تجعلي لسانك دائما رطبا بذكر الله، أكثري من التسبيح، أكثري من الاستغفار، حاولي أن تستمعي إلى القرآن الكريم وإلى الدروس الدينية، حتى لا تحرمي الخير في تلك الفترة التي تكونين فيها في المطبخ. أيضا من أهم الأهداف من الآن سارعي إلى قضاء ما عليك من أيام من شهر رمضان بسبب العذر الشرعي أو بسبب مرض أو سفر أو غير ذلك. وطبعا شعبان فرصة عظيمة لقضاء ما عليك، وذلك لقول السيدة عائشة رضي الله عنها: كان يكون علي الصوم من رمضان فما أستطيع أن أقضيه إلا في شعبان. رتبي أيضا أختي المسلمة من الآن للعزومة التي تأتي فيها الأقارب والأهل، حتى تجمعي بين أجري صلة الرحم وإفطار الصائمين في رمضان. وذلك لأن البر يكون أكثر في رمضان من أي شهر آخر، ويعني إفطار الصائمين نوع من أنواع البر. قال صلى الله عليه وسلم: من فطر صائما فله مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيئا. احرصي أختي المسلمة أن تغتنمي شهر رمضان، وأن تحافظي على الفرائض وتكثري من النوافل، ولا تضيعي أيامه ولياليه إلا في طاعة وعبادة، وذلك لأن أيامه قليلة. قال تعالى: أياما معدودات. وحاولي أختي المسلمة أيضا أن تتحري ليلة القدر في العشر الأواخر من شهر رمضان، وذلك لأن هذه الليلة خير من 1000 شهر، ومن حرمها فقد حرم الخير كله، كما قال صلى الله عليه وسلم. حاولي وأكثري من الدعاء
في شهر رمضان أن يختم الله لك عز وجل، أن يختم الله عز وجل لك هذا الشهر بالمغفرة والعتق من النيران، وأن يعيده عليك وعلى أسرتك أعوامًا عديدة وأزمنة مديدة، وأن يجعل هذا الشهر شاهدًا لك عنده يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أسأل الله عز وجل أن يبلغنا وإياكم شهر رمضان، وأن يجعلنا وإياكم من عتقاء هذا الشهر الكريم. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.